السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مشاهدين قناة أبو زهرة الزراعية. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد هنتكلم فيه في حلقة جديدة من حلقات المانجو. هنتكلم فيه عن التساقط في المانجو، ودي مشكلة برضو بتؤرق المستثمرين ومزارعين المانجا، لأن المانجا النهاردة بعد ما بيحصل عقد وبعد ما بنخلي الحمد لله فضل الله إن نسبة العقل اللي تبقى كويسة على الشماريخ زي ما حضراتكم شايفين كده، فبنفوجئ بإيه؟ بتساقط. فاحنا عاوزين هنا نفرق ما بين التساقط وبعض وأنواعه، ونفرق ما بين الحب اللي هو هيستمر معانا للنهاية إن شاء الله. أول حاجة عاوزين نتكلم فيها وهي التساقط. التساقط ده يا جماعة، معنى كلمة تساقط معناها إن هو الخف الطبيعي الزائد عن حمل الشجرة اللي هي ممكن ما تقدرش تتحمله لدرجة انها توصل للنضج الكامل بتاع الثمرة. ازاي؟ احنا عندنا هنا التساقط ده ليه انواع. في تساقط طبيعي، وده بيبقى متمثل في الخف الطبيعي للشجرة اللي هو بناء على عدد الاوراق، بناء على عدد الطراحات، بناء على قوة الشجرة، قوة الجذر بتاع الشجرة وامتصاصه. الكلام ده كله ده بينتج عنه خف طبيعي اللي في النهاية بيبقى هي دي الكمية اللي الشجرة تقدر تشيلها على المجموع الخضري بتاعها. بعد كده بنتنقل للنوع التاني من التساقط، هو التساقط الغير طبيعي. التساقط الغير طبيعي بينقسم إلى نوعين. نوع بيبقى متمثل فيه تساقط ناتج عن تغيرات مناخية ومشاكل في المناخ، وبرضه احنا هنا يا جماعة مش عاوزين نحط نعلق الشماعة بتاعتنا على التغيرات المناخية، يعني مش كل حاجة نقول تغيرات مناخية وإيه ومشاكلها. تمام؟ احنا لا، في الحالة دي احنا عاوزين نتكلم عن التغيرات المناخية في الحدود اللي هي بتسمح بعملية التساقط، وازاي ان احنا بعد كده نعالجها او نقاومها، والكلام ده احنا اتكلمنا فيه في فيديوهات قبل كده. تمام؟ احنا التساقط اللي هو الغير طبيعي احنا قلنا بينقسم الى تساقط ناتج عن تغيرات مناخيه، وتساقط بيتدخل فيه الانسان او بيبقى تقصير من الجنس البشري بمعنى اصح او البنات. احنا هنتكلم عن اول حاجه التساقط الناتج عن التغيرات المناخيه. التساقط اللي بيبقى ناتج عن التغيرات المناخيه لو بداناها بقى من بدايه العقد، من بعد الحبايه ما بتمسك وتستمر معانا، من بعد الزهرة ما بتتحول للثمرة، احنا هنتكلم هنا في عندنا حاجتين. اول حاجة في التغيرات المناخية اللي هي ارتفاع درجة الحرارة في النهار اثناء عملية التلقيح والاخصاب، او انخفاضها في الليل اثناء عملية التلقيح والاخصاب. لو ارتفعت زيادة عن الحد اللازم، يبقى ده هيؤثر على موضوع العقد. اذا انخفضت في الليل برضو هتأثر على عملية التلقيح والاخصاب. يبقى احنا قلنا هنا ان اذا درجة الحرارة ارتفعت في الليل، هنا كده يبقى حصل عندنا فشل في عملية التلقيح والاخصاب. وفي الحالة دي هنلاقي ان شاء هتلاقي ايه الحبايه يا اما عقد بكري، يا اما عقدت بدون جنين، يا اما لما عقدت فالجنين ما كملش نتيجه التغيرات المناخيه دي، مش هيكمل معانا بعد كده. ده شمراخ هو كان مورق وبالتالي وبرده ماسك الحمد لله بفضل الله وفي عقد كويس. الحاجه التانية ان لو درجه الحراره قلت برده في الليل، برده ده هيحصل ان برده الجنين بعد ممكن ما عقدش، ولو عقد هيحصل ليه بعد كده موت، وبالتالي الثمره مش هتكمل معايا وهتسقط فيما بعد. تمام؟ يبقى ديت اول حاجه في التغيرات المناخيه اللي هي ارتفاع درجه الحراره في النهار او انخفاضها في الليل. تاني حاجه هو الفارق الشاسع ما بين درجتي الحراره بتاعه الليل والنهار. طول ما انا عندي درجه حراره في النهار كبيره ودرجه الحراره في الليل قليله تحت ال8 مثلا او 8 حتى، في الوقت ده بيبقى الفارق كبير، وبالتالي يبقى هنا العقد بيبقى دايما كله معظمه عقد بكري، وبيبقى عقد كاذب او بدون جنين، فبالتالي برضو بيسقط. طب العوامل الاخرى اللي ممكن تاثر على التساقط وهو في التغيرات المناخيه برضو الرياح الشديده. لو احنا عندنا رياح شديده، الرياح دي هتعمل عندنا حاجه من تخبط الشماريخ في بعضها زي كده، فهتروح مسقطه العقد. طب لو الرياح ديت سخنه
جايه شديده ودرجه الحراره عاليه، وبالتالي الرياح جايه سخنه ومحمله بالرمال، برضو هتسقط لينا الحب. الحاجات التانية اللي ممكن تأثر علينا وتزود تساقط العقد، وهو الايه درجة الحرارة العالية في النهار. يعني درجة الحرارة لو وصلت فوق ال 45 او جت ال 45 ده طبعا ده هيأثر علينا في العقد، وهي ايه وهيسبب لنا تساقط. دي كده العوامل اللي احنا بنتكلم فيها في عملية التساقط اللي هي الغير طبيعي، اللي بيبقى ناتج عن التغيرات المناخية وسببها على ثمار المانجا. طبعا احنا هنا ده صنف ياسمين روز زي ما حضراتكم عارفين. يعني احنا هنتكلم عن العوامل الاخرى بقى اللي ممكن الانسان يتدخل فيها. طبعا عاوز اوضح نقطه، الحبايه الصفراء دي احنا كنا اتكلمنا عنها وشرحناها في المحاضره اللي قبل دي. الحاجات اللي ممكن نبقى احنا سبب فيها يا جماعه، وهي اول حاجه هنتكلم فيها الري. طبعا انا المبدا بتاعي ثابت زي ما بنتكلم فيه، او زي ما دايما بقوله في كل محاضراتي، وهو انتظاميه الري اهم من الري نفسه. لازم يكون عندي انتظاميه في الري، والانتظاميه في الري دي تكون انتظاميه معناها ان انا ما ازودش او ما اقللش الكميه اللي الشجره عايزاها بناء عن المجموع الخضري بتاعها وحجمها الطبيعي. دي حاجه. الحاجه التانيه ممنوع التعطيش طبعا خلال فتره التزهير وما بعد التزهير. يعني في بعض الناس بتتكلم في العطش والكلام ده في وقت الزهر والكلام ده غلط. ده بيبقى مش مستحب في المانجا، واخد بال حضراتكم، لكن ممكن يبقى مستحب مثلا في اصناف تانية، لكن في المانجا ما يمشيش معانا في المانجا للاسف يعني. فالتعطيش مرفوض. تاني حاجه الغرق برضو مرفوض. الغرق طبعا انتوا عارفين العطش هيعمل ايه وعارفين الغرق هيعمل ايه، فبالتالي دول عمليتين غلط وهيأثروا على الحب وهيسقطوه. من العوامل برضو الاخرى اللي ممكن تأثر ان انا اروي اثناء الحر الشديد. يعني ما اجيش بعد الساعه 12 واروي، ما يبقاش عندي درجه الحراره فوق ال 35 درجه واروي اثناء الحر، او ان انا مثلا استنى واروي اخر النهار. لا، المفروض اكون راوي الصبح. يعني معنى كده ان انا لو عرفت، ولازم اكون دايما على درايه بالطقس بتاع المنطقه بتاعتي، ان انا وقت ما الاقي فيه درجه حراره يبقى انا اروي بدري الساعه من بعد الفجر كده، عشان خاطر يخش على الحر يبقى الشجره عندي شربانه. من العوامل الاخرى التي تؤدي الى تساقط الحب ده عندي الاصابات. انا عندي الاصابات الحشريه والفطريه. هنا لو انا مش بنزل ودايما الف في الارض بتاعتي واشخص الامراض اول باول واشوف المرض اللي عندي واعالجه اول باول، فهنا هيحصل عندي تساقط. طب العوامل الاخرى، ان انا لو اثرت في التسميد بتاعي، لو انا قللت في التسميد بتاعه وكمياته وانواعه، ده هيقلل من عمليه هيكتر قصدي من عمليه التساقط. يعني التسميد اللي هو البوتاسي، الفوسفور، الكالسيوم، الزنك، البورون، العناصر الصغرى زي الحديد والمنجنيز، الكلام ده كله لازم الحاجات دي احنا نكون مسمدينها، وفي اوقات احنا معلومه ومسبقه بالنسبه لنا، وتبقى مناسبه لكل مرحله من مراحل الشجره. الحاجه الثانيه والمهمه ان انا اكون اثناء فتره التزهير رشش المبيدات اللازمه للمرض ده مرض طبعا زي ما حضراتكم عارفين، ده عفن السميرات اهو. ده المرض دوت طبعا معناه ان انا اثرت في الرش بتاعي، او ان انا ما كنتش رشش المبيد اللازم الوقت اللي هو كان يجب ارش فيه يعني. الحاجه الثانيه عندنا منطقه الانفصال في العنق. احنا عندنا في منطقه انفصال بتحدث في العنق. المنطقه دي انا عايز اوريها لكم لان هي موجوده بالفعل في زي هنا كده. دي كده منطقه انفصال اهي، تمام. لو انتوا شلتوا هتلاقي اهي، بص كده الحبايه حصل فيها منطقه انفصال والعنق مات. برضو نفس الكلام اهو، حصل عندي هنا مشكله في منطقه انفصال في الحبايه والعنق مات. نفس الكلام اهو، منطقه الانفصال دي مشكله بتبقى نقص احد انواع التسميد، ومش دلوقتي طبعا، بيبقى في اوقات معينه من مراحل التزهير والعقد وقبل كده. فبالتالي احنا لازم الحاجات دي نبقى واخدين بالنا. دي برضو من احد اسباب التساقط. الحاجه الثانيه من احد اسباب التساقط، احنا قلنا العفن بتاع السميرات، قلنا مثلا ان عندنا اصابات حشريه ممكن تاكل في العنق زي كده.
يعني بص هنا في واضح اكل هنا في العين اهو، فلو في اصابه حشريه وواكله في العين بتاعي هنا لازم العين هينفصل ويموت زي ما حضراتكم شايفين كده. دي كده مرحله من مراحل اكل الحشرات في منطقه العين، مش منطقه انفصال. يبقى احنا عندنا هنا كنا حابين نوري حضراتكم المشاكل اللي هي بتسبب الحبايه الصفراء دي وبالتالي تساقطها، ودي من العوامل اللي هي التساقط الغير طبيعي اللي بيبقى سببه تدخل في تقصير من الانسان او القائم على العمل في المزرعه. طبعا الحبايه اللي زي دي بتبقى حبايه خلاص كملت معانا، دي كده حبايه استمرت معانا تمام. انا الشمراخ بطبيعته يا جماعه احنا اتكلمنا في قبل كده ان 40% من الثمار اللي على الشمراخ، الازهار قصدي اللي على الشمراخ هي اللي بتعقد معانا، وال 40% نفسهم هم 2% بس اللي بيثبتوا. فانا عندي الشمراخ زي ده لما يثبت عليه حوالي 10 حبات بالتقريب، يعني 10 او 9، يبقى انا كده في الحاله دي انا وصلت لمرحله كويسه من العقد. دي حاجه ما تقلقنيش، لان في النهايه الشمراخ بيمسك حبايه او حبايتين او 3 تمام. فاحنا كنا عاوزين نوضح لحضراتكم التساقط بتاع المانجا بيبقى اسبابه ايه، وهل في اسباب خارجه عن ارادتنا ولا في اسباب احنا سبب فيها. فده كله كنا حابين نوضحه. طبعا خيوط العنكبوت دي مش عنكبوت زي ما كل الناس ما بتقول، دي بتبقى حشره اسمها حشره الكريبتو بلابس، هي اللي بتسبب الخيوط العنكبوتيه دي، وبالتالي بتبدا تاكل في العين. وزي ما حضراتكم شايفين كده العين اهوت مشروخ، وهو ده اللي سبب اصفرار في الحبايه. هو يبقى دي مشكله حشريه وليس ان هنا تاثير من السماد. نفس الكلام اهو ده تقصير من السماد بقى، انفصال عين، دي منطقه انفصال عين واضحه برضو اهيت، عشان كده الحبايه نزلت. دي بتبقى الا في التسميد. دي كده انا بس عاوز اوضح لحضراتكم غالبيه المشاكل ممكن هنا برضو حشره الكريبتوبلابس مع الشيشه اهيت، وموته عقد كتير اهوت تمام، مموته عقد صغير كتير اهوت. نفس الكلام طبعا دي شجرة نعومة اهيت، نفس الوضع الحمد لله. ما فيش حتى حاجة بدون جنين هنا في الشمراخ برضو الحمد لله. والشماريخ اللي هي كانت مورقة فيها عقد وزي الفل اهو، وعقد مكتمل الحمد لله، ما فيش عقد فاضي. يعني ممكن تكون دي الحباية الوحيدة اللي هي لا بس فيها جنين برضو. احنا عاوزين نوريكم حباية ملها بدون جنين الحمد لله، كله عقد ماسك. فاحنا دي كانت كل المشاكل اللي ممكن بتواجه معظم اصحاب المزارع وبتسبب ليهم تساقط او بتسقط لينا الحب. زي ما حضراتكم شايفين الشماريخ عليها نسبة عقد كويسة، واحنا قلنا السنة دي هي سنة الاصناف الاجنبية، لان الاصناف الاجنبية الحمد لله يعني متحملة شوية لبعض الظروف المناخية اللي ممكن بتواجهنا هنا في مصر تمام. ودلوقتي يا جماعة احنا انتقلنا للحوشة التانية، حوشة النعومي. وزي ما حضراتكم شايفين برضو العقد معانا كويس الحمد لله. طبعا النعومي زي ما حضراتكم عارفين ان هو كان فيه مشكلة التزهير المتأخر، ولذلك فيه هتلاقي حاجات زي كده. طبعا دي حاجات بقى هتبقى الحب بتاعها هيبقى فص، او بمعنى صح مش هياخد الحجم. وزي ما اتكلمنا في المشكلة دي قبل كده مش هياخد الحجم اللي ايه زي كده. مثلا هنا اول حبايه ايه نشوفها اهوت بدون جنين، دي كده حبايه بدون جنين اهي، بدون جنين اهو. دي برضو حبايه بدون جنين اهو. دي اول الحبات نشوفها بدون جنين، دي برضو في نفس المزرعه بتاعت ابو غالب. فهي احنا المشكله برضو اللي احنا اتكلمنا فيها وهي بتاعت رش الحشائش. زي ما حضراتكم شايفين هم رشوا حشائش، ورش الحشائش دي غلط. رش الحشائش دخلوا برضو بالمبيدات بتاعت رش الحشائش، ولكن ده غلط وده بيزود عمليه التساقط، وده اللي عمل معانا مشكله في زياده معدل التساقط زي ما حضراتكم شايفين اهو. بجانب طبعا ان الارض فيها قلوية عالية، فيها ملوحة عالية شوية، فدي طبعا بتبقى سبب من اسباب بتاعة التساقط ايضا. ودي كل العوامل اللي احنا عاوزين نتكلم فيها على
التساقط، ودي يبقى حب فاضي اهو عشان كده وقع. تمام. ايضا من العوامل اللي ممكن يا جماعه البني ادم يتدخل فيها او الانسان يزود فيها التساقط تحت اشجار المانجا، زي ما حضراتكم شايفين كده. من ضمن العوامل دي رش الحشائش زي ما حضراتكم شايفين. رش الحشائش ده احنا طبعا هنا في حوشه تانية، حوشه اكيد في نفس المزرعه في ابو غالب برضو الجيزه. عندنا هنا برضو الرش الحشائش ده كان ميعاده مش مظبوط، واحنا قلنا واتكلمنا مع الناس يا جماعه ممنوع رش الحشائش عشان ده هيزود لنا مشكله التساقط. ولكن للاسف زي ما حضراتكم شايفين احنا يعني لله الحمد اهوت المحصول كويس، ولكن هما عملية الرش ساعدت في عملية التساقط وزودت شوية في نسب التساقط زي ما حضراتكم شايفين كده. تمام. فدي كانت من العوامل برضو اللي زودت من التساقط، بجانب طبعا الفترة اللي فاتت طبعا زي ما حضراتكم شايفين هنا طبعا المانجا وصلت لحجم مش بطال، ولكن لو في اي اصابات حشرية او في اي مشكلة يبدأ عندنا يبان قدامنا، فنبدأ نعالج المشكلة في وقتها. تمام. دي كانت برضو من الاسباب اللي هي زودت التساقط زي ما حضراتكم شايفين اهو. لحضراتكم كده مشكلة التساقط وانواعه وازاي نحافظ عليه عشان خاطر ربنا يكرمنا ونعدي بالمحصول بتاعنا على خير بدون ادنى مشاكل. وكان معكم حسام ابو زهرة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.